السلام عليكم مرة أخرى خوتي. كما وعدتكم بعد ما نحينا الموتور هذا جا يتحل من لا ميزون دوريجين، خرجها مولاها من لا ميزون حتى صارت الحكاية هذه اليوم البارح. كما قلنا حليت الميكانيزم ميت كما كنت تشوفوا فيه. جو نسبيقر الفولوموتير يودر شوية الزيت. عندنا لابواط اوسي تودر شوية الزيت. دركا بقى لي نقلبو ونحيلو تور دو بوا تاع الكارتير بالويت الكل، نحيو الكارتير نحيو لي بيال ونشوفو واش صرا. خوتي بعد ما نحيت الكارتير شوفو كيف لقيتو. تنجمو تقولو توقعتها وما توقعتهاش، باسكو مادام الطوموبيل فيها الزيت وكولات قربعت، دونك كاين انسيفيزون دويل، انسيفيزون دو غريساج انسيفيزون. ما حطيتش بصح صفايه تولي نلقاها كيما هك كيما راكم تشوفوا فيها، باسكو تاعها تجي غارقه ما تجيش بلا كيما تاع لافيو ولا لاطوس ولا حاجه كنت نتوقعها هذيك، بصح هذه عن بالي بها تجي عندها غارقه كيما هكايا. صفايه لداخل بتهز الزيت من هنا، شوفوا ما طلعش الزيت مليح، هذيك الموتور قربع. دوك نحي بومبا الويل واحد 13 واحد 10 هما، ومن بعد نحي لي بيال ونشوفو نحي في البركان ونشوفو واش المشكله اللي لقيناها. دوكا كي نحي بالكعبه تاع لي بيال باه نلقى وانا البياله اللي قربعت ونعتها لكم ان شاء الله. شوفوا خوتي كولاو في 3 قعدت غير هذه الحمراء هي اللي ملاحة، كولاو في 3 الاخرين. هاي الكاتريام تروازيام دوزيام لا بريمير او الكوسينية دار. شوفوا فيه هاي لوفرتير تاعو ويني دارو لي كوسيني سبتو في الدوزيام هذيك. ها تنحى شوفوا في البركان كيف مقيوس مضرب مليح. دونك اوتوماتيكمون في البركان ريكتيفي ولي بيال نجحوا نورمالمون. طاح لي الكوسيني اللي تحت فوق البيستون. ها الكوسيني الاخر كله خلاص. ورزمو كيما قربعت حبس بعد. نحيد في البركان وغسلناه بالليسونس. شوفوا خوتي ترو هذا كيف تبش تاع الجريسر، وشوفوا الاخر كيف زيو. دركا مازلت ما نسيتش نحي واش كاين لداخل تاع لي كوسيني هذا. دركا جيسبر يتنحى في ساعه. يعني في البركة راهو البيالة هذه والبيالة هذه والبيالة هذه، لا بريمير لا دوزيام لا كاتريام هما اللي ضروا بزاف. لي بالي نجحوا. وشنو راح يعدي كامل كود واحد صديقه يعدي 25 50. التورنير هو اللي راح يقرر بعد ما يكيلو. وعندنا لهنا البلوك كيف البلوك هو كي كيلو يعرف واش يعدي. تبقى الحكايه دركا في يد التورنير هذا. وحبيت نعتلكم المره هذه الطوموبيل كي قربت واش صرا. يعني خايف ديجا في البركان اللي يكون طاح ياسر يعيش يشري في البركان. دركا ما نجموش نعرفوا حتى نروح عند التورنير، باسكو البياله هذه مضروره ياسر لا 4 ايام هذه. كما قلت لكم بالسيتي يلحق لها الزيت على ديك ضرت ياسر. خبركم بربي ان شاء الله من بعد كي يدير مولا التورنير وكل شيء ندوها نشوفوا واش قال لنا واش كاين واش ما كانش.